اللهم يغفر له، امين. اللهم يغفر له، امين. اللهم يغفر له، امين. سبحان الله. خدمة يعني نظيفة كذا، كي كمل خدمته مسكين ربي داه، ربي يرحمه وغضنا كاع يتيك على كل حال. الله يرحمه ويسع عليه، الله يحفظه كما حفظ البلاد وحفظ شعبها. نتمناو له المغفرة ان شاء الله، ربي يغفر له وربي يرحمه كما رحم الشعب هذا. وإنا لله وإنا إليه راجعون. نعزي نفسي والشعب الجزائري، لأنه هذا كما يقولوا الآخر بابانا، الله يرحمه ويسع عليه. إن القلب لا يحزن وإن العين لا تدمع وإن على فراقك يا سيادة الفريق أحمد قايد صالح لمحزونون، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. سيادة الفريق رحمه الله كان رجل بأتم معنى الكلمة. 10 شهور حراك كان كفيل باش ترفع من قيمته أمام كامل الشعب الجزائري هذا، أمام كامل الشعب الجزائري هذا. 10 أشهر حراك، عاهد فوفى، عاهد فوفى رحمه الله رحمة واسعة، وأسكنه فسيح جنانه.